تنظم الولاية هذه السنة مسابقات أحسن بلدية وأحسن حي. هذا زعقت قط كحل جاتني من واغادوغو sur commande. شوفي يا العزيزة، علقيها في المكان اللي راكي حباتو تنحس، وشوفي ال résultat تاع خالتك الطاوس. يا هذا انا ربي يما على وليدي، يا يما يا يما. خالد مات، تكسر كلش. première fois في حياتي ما نخممش على روحي، نخمم على القصبة تاع الحومه. ديروا لي هكا. بكام ما تقلقش روحك او جا الحل. يا جرح قلبي الجرح يلمني، قلبي بعد قلبي. مش كي تيجي. اصبر اصبر. يا ودي طول طول طول، مش كي تيجي. يجي. انا نقول لك ما يجيش، نقول لك علاه. جاب لي ربي شت كي ربح ال concours فد الكاينه وراح عند خالته، بس طول انا على بالي. تكدير في النميمة بكم ما يديرهاش. يا ودي صاحبي وعلى بالي بلي يديرها normal. زفيرة تمني بالجنون. جنون؟ تهضري لي على جنون مع صباح ربي نديهم. قولي لي انت تمني بيهم ولا لا؟ لا نامن بهم، oui نامن بهم parce que يكزيستيو، بصح ما ياديوش. على بالي بلي ما ياديوش، ماشي كيما العباد. ويلي طاطا واش راكي bien؟ كتبان لي ماكيش bien اليوم. لا لا راني لاباس عليا الحمد لله. شنو كاين وحده حبيبتي مسكينه شافت جن في صفة راجل. حبيبتك هديه جاب لي ربي من عند الشوافات والسحارات ما تخرجش، على بها تشوف هاد العفايس. والله قلت له جاي، واش قال لي هو؟ قال لي ودي حدي الدراهم وروح عند خالته تاع بالله بالله بالله. واش بك مازال ينبت؟ هيا اسمعوا خاوتي، ال concurrence هاي صعيبة بزاف والحومات الاخرين كاع خير منا. تسمي مالا خسرنا وخلاص، ما كان قولها وهنينا. صافي انت لو كان نربحوا حنا، انت واش تربح؟ انا وين نقول لك واش قالوا لي برك. وحنا واش دخلنا فيهم يرحم بابك؟ علاه تحكينا في حياتهم هنا؟ اسمع هما صافي 6 سوايع مجتمعين، جا القضية تاعنا. هيا بك من الاخر. وشنو؟ اعطينا واش كاين. انطق يا راس، شحال رايح تهبل لي ريحه cardiaque هنا انا. اودي هدر هدر. هاي ربحنا هاي. وكعواوش تسقسي بيكام تقول له والدراهم كيفاش؟ بيكام يقولها يطولوا شوي. بكام والدراهم كيفاش؟ يطولوا باش يدخلوا. ايه وشحال زعما à peu près؟ 12 مليار. لا لا 10 برك. هذا ما كان. فيها بركة فيها بركة. هاي جات المطربه ديالنا. شوف نسيتو صافا قلبي باك ماشي بالعفو ممكن تاعي قلب قلب. لا لا مطربه البارح اليوم جو normal محاجب. ما نفهمش كي تبهدلنا انا. جو او يقول لك بلي ربحنا. ربحنا زعما كان bien sûr ربحنا وشنو. عطيها بشي حاجة. جو اللي غنيتها جو bien sûr. خالد نخدمو. الله يعاونك يا خو بلاك شنافه. ما منا عندي خدمة تما الحيط خليته وحده وقت تعرف. والله غديت انا ربي يعاونك. الله يسلمك. ومن بعد حبيبي نتلاقاو في الحيط ان شاء الله. ميمو عندك espoir؟ كيف او قاعدة كتاب. ça fait plaisir. انتوما تريسيتي هذا واش تعرفوا ديروا؟ coupure تريسيتي للناس. الشهر اللي فات 8 ايام راح تريسيتي، واحد فيكم ما جا. كي ما نخلصوش جو تجروا والله العظيم اللي درنا ال compteur نقطع له يدو، وزيد بجاده زيدوا دوروا هنا نحرق الدار ونحصلها فيكم. تاع تريسيتي يديروها ويحصلوها في باديتو. اودي هذه هي الدار، هذه هي الدار، ماناش غالطين. صباح الخير. الحاجة صباح الخير، احنا ماناش تاع تريسيتي، les dépanneurs. على بالي ولادي على بالي، الفريجيدير عندها سمانه وهي حابسه، جاب لي ربي خلاص لها الكاز. ما تخلقيش روحك مدام، راني هنا. جوزو جوزو ولادي جوزو. رفت رفت. سلمي كتفي، سلمي كتفي، سلمي كتفي. يا يما يا يما، انت واش من راك تتبع فيا من الصباح وانت تتبع فيا؟ علاش راك تتبع فيا؟ شكون بعثك عندي؟ شكون بعثك عندي؟ المكتوب اللي بعتني لعندك. Bon الحاجة هاو يمشي شعره وشني خلي للصباح ونوضيه. يعطيكم الصحة، نحيتوا لي. هاي جات بنتي من عند الطبيبة، على سلامتك. واش قالت لك؟ أني مليحة، bébé ومليح، زيادة على شهر إن شاء الله. وش بيك وش بيك بنتي وش بيك؟ وش بيك؟ الحاجة احنا مروحين. ما تروحش، قعدوا هنا نسحقكم، هاي جبت ولد. مدام احنا نروحوا، مانيش les pompiers انا. ما تقدرش تروحوا، تخلوني هكا حسرة واحد يحتاج يوم ما تجي les pompiers. استناو هنا، استناو هنا. علاش راك تجري مورايا؟ حابة تسكن فيا؟ على بالك والله العظيم ما كنت تسكن فيا غير دير mauvaise affaire. شكون بعثك عندي؟ شكون يا اخي؟ مات. سبحان الله العظيم، هذه مده من اللي رحت، كيما رحت كيما لقيتك كيما خليتك، مانيش عارفه ما قدرتيش تتبدلي. شكون بعثك عندي يا رجل؟ قول لي قول لي شكون بعثك عندي؟ شكون؟ قلت لك المكتوب اللي بعثني عندك، وانا ماشي جن. ها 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 مسيني، ها مسيني مسيني. نعيدك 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 نعيدك. اسمع، انا ما نعرفش الجنون يكذبوا، والله ما تحشم الجن وتكذب. لا اله الا الله محمد رسول الله. نكذب قلت لك. مدام سير ما نعيطوش les pompiers. لا لا ما كان لا، راه يقلب ولد. قول صاحبك ما يدورش هنا، الا شافته يتوحم عليه من دراو جديد. خالدة واش درت لها انت؟ قلت لك وجه فيه الخير. ما تحشموش كيف المراة مسكينه، علاش تخطفوا لها électricité؟ هذا ما تعرفوا ديروا يا الحقارين. واش حوس عندي دوك هذا المرحي؟ الحاج او حنا مانيش تاع électricité. جيتك تديري نقول لك حاجة باش ما يسمع جارتي باسيكم وقلت يا الحقارين لله ما عليكم الجيران. ارجع احضر رايك، خليو المراة وحدها. كان ما تفتحوش نحرق الباب ونحصلها بيكم. هاك حكم حبي يهضر معاك. هاك شكون هذا؟ الو شوف الطبيب، راه كاش حاجة المرتين باصيكم، على بالي ما تحبوش تخدموا خدمتكم، والسبيطارات تاع الجزائر نعرفهم مليح، الناس المرضى نتوما سبابهم، والله والله تصرا حاجة لمرتي غير ندخلكم الحبس. 25 سنة. ايه يا عمي موحى، 25 سنة، انا حسبته مات. بصح خالتي عواوج هذا ما حكيتيليش عليه. هذا راجلي deuxième، هذا تبحر في الصحراء، انا عن بالي مات. وكيفاش دوك صدق باللي مازالو حي؟ درك نحكي لكم على حسب ما حكى لي هو. قال لك واحد القافلة كانت جايزة، صابوه رفدوه داوه معاهم لبلادهم. واش من البلاد والله غير نسيت يا عمي موحى. المهم قال لك هو tellement كان في الصحراء تايه، اتغاشى طاح انصرع ما جابش الخبر. ومن بعد كيف طن راحت له الذاكرة، ما قدروش يعاودوا يرجعوه. دوكا عنده واحد الشهرين رجعت له الذاكرة. وجاب لي ربي هذا جن اللي شفتيه، ماشي كي تخايلي خالتي عواوش. يا فيصل انت شفت جن يدير رفعه شمه قدامي؟ تما كيف فقد الذاكرة والشمه تفكرها. بصح خالتي عواوش تما دوكا هو واش راه حايب منك هذاك؟ دوكا في راسو هو مازال يتخيل باللي انا مرتو، بصح لا لا انا حكيت له وقلت له باللي عاودت الزواج خطره. خالتي عواوش وقت انت تاني فقدتي الذاكرة عاودتي الزواج زوج خطرات. يا زفيره ما نقدرش نقول له زوج خطرات، الراجل déjà راهو مشوكي، لو كان نقول له هكذا راني خايفة تروح له la mémoire. لا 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 يا عواوش، شوف ما عندوش الحق لا يشوفك ولا يهضر معك، وانت ثاني العوايد والتقاليد نتاعنا ما تسمحش. ايه يا عمي موحى، انا حكمته وهضرت معاه، قلت له لا عندك هضره لازم تجي لحومتي قدام ربي وعباده، انا بنت famille يا عمي موحى، خاطيني هذاك الشيء. وقلتي له بلي عندك ولد؟ ايه تما صبتيني نخمم يا زفيره، راني خايفة خالد لو كان يعرف باللي باباه رجع، راني خايفة كاش ما يصرالو. لا ما فهمتش دقيقة تما هدايا بابات خالد؟ ايه باباه. شوفي هذا كان يخدم في الصحراء، انا كنت بالكرش عندي 2.5 شهور، كي راح وما بانش خبرو. انا واش قلت؟ قلت كي يرجع نحكي له. الحكاية تاعك هذه شفتها في فيلم هندي لل complet. انا نبكي، رقدت نبكي، صبحت تبكي ثاني يا اخو، ودوك حتبكي ثاني normalement على حسب الحكاية. محمد انا مانيش طبيب ومرتك ماشي في السبيطار. وشنو؟ ما راهش في السبيطار، حطيتوها في ال couloir، حبيتو تقتلوها يا بوهلام، يا بوهلام جري كريمو، مرتي حطوها في ال couloir. نقول لك حاجة يا طبيب، غدوه غير شوف كنت تهرب، راني مقلعتوك وغدوه السبيطار نحرقو وعلى رجالكم ندخل الحبس. الو الو. تاع السبيطارات يديروها وتحصل في باديدو. راجلها قال لك غدوه راح نحرق السبيطار. حاجة تريسيتي ما نخلصهاش والغاز كيف كيف، وروحوا شكوا بيا، والله تشكوا بيا غير نحرق ال bâtiment ونحصلها فيكم. هاك غاول غاول، روح جيب لي الماء، ازرب ازرب ازرب. على بالي ماشي ساهل عواوش تقبل. 27 سنة وانا غايب بزاف بزاف. ماشي بزاف. Normalement ما تسمعش يا. بصح الله غالب ماشي la faute ديالي. لو كان عرفت هكذا ما نروح لا للصحراء ما نخدم. واش نقول لكم؟ مكتوب ربي. حتى حنا تاني كانت صعيبة علينا. بعد ما غبت نتايا عواوش عاودت حياتها، وهذا من حقها يا وليدي. واش نقول لك؟ عاود زوجت من وراك 3 خطرات. شحال؟ 3 خطرات؟ لا تربحك يا عمي محمد. عاودت مرة. اسمح لي على كل حال، بديت نكبر ونتلف ساعات ساعات. تقول خطرة واحدة. هذيك الخطرة و même pas même pas. المهم مرة ولا جوج ما يهمش. على بالك خليتها مرأة وحيدة مسكينة ما عندهاش الدراهم، ماشي سهلة، والناس تاع درك ما ترحمش يا وليدي، ما ترحمش. صح عمي محمد، عندك الحق. واش نقول لك ثاني؟ عواوش راهي كي بنتي، كي بنتي، الطفلة ما عندي ما نحيت عليها. عواوش شغل يما deuxième. Troisième. Même pas. فمك دوك même pas يما deuxième. شت بالله، راك تشوف هاد الحومه هادي ابعد تقول شي عائلة وحده. واش نقول لك؟ Jamais jamais وقعوا مشاكل بيناتنا ولا داوسنا vraiment والو. وانا واحد من الناس الكبير فيهم هنا يقدروني واحد القدر، والله ما عندي ما نقول، كاع يعتبروني كي باباهم. Oui انا مصروف بابانا. راكم سكتوا، قولوا له يدخل في الموضوع. الله اي هذا مش مصروف. موضوع عمي مو. اتنفسي يا بنتي اتنفسي، هاكاك بلا عقبك بلا عقل، هاني معاك ما تخافيش. على بالي بلي طولت، واش حبيتني ندير؟ اتنفسي يا بنتي اتنفسي. غير تسلك على خير برك مسكينه. هي ولدت جابت طفل سميتو خالد. كلشي مبروك الحاجة. كش ما تحبي نزيد نديبانيك هنا؟ لا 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 ما نسحق والو، ادي صاحبك وروح. يا والوقت الكبير انا شفت وجهه هذاك وين تزيد توحم عليه. هيا بقاو على خير. طيب ما تحشموش، غشيتوها يا الحقارين يا الحقارين يا الحقارين حقارين حقارين. نوليو الموضوع نتاعنا. وليدي انت واش جاي عندنا قاصد بالضبط؟ انا جيت نشوف عواوش هذا ما كان. شوف نقول لكم الصح، كي بدات تولي لي الذاكرة كل حاجة ولات البلاصتها في راسي. صافي تخشي ضرباتك زنزله. بلاصتها شغل parking par place. نحب يقول مازالها مرتي. C'est mignon. هنا يا وليدي ماهيش مرتك، ما بقاتش مرتك، وما عندكش الحق لا تشوفها ولا تهضر معانا. واش تحب؟ التقاليد نتاعنا ما يسمحوش يا وليدي. لا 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 لا, لا. على بالي عمي مو على بالي. انا جيت حبيت نرد حياتي كيما زمان، هذا ما كان. كي هذاك كلش ساهل، كلش ساهل. اروح عاود خطوة من دار وجديد وتكل على ربي. وزعما تقبل؟ Bien sûr تقبل، bien sûr. هذا واش نقول لك، لازم نشاوروها. ها راهي تقول جيت على الحلال. قولي له نخمم. تخمي؟ كيفاش تخمي؟ سي صافي 25 سنة 27 وقال لك نحبك وانت تقولي لي نخمم. بالعاني ندير له هكذا شوية suspense. ديري suspense دوك تشوفي، والله نقولها صح. شوفي شوفي، suspense هذايا كاين نساء ولا غير يدوهولك تعيشي تبكي على راسنا. إيه صح، كاين بزاف النساء. قولوا له راني قابله كل يوم. راهي قابله. على بركة الله. ها دوك يا وليدي شوف، كي قبلوا قلنا برك وقتاش تجي باش تخطبها. انا الا حبيتو السمانه اللي الجاية نجي. واش قلتو؟ راه يقول السمانه الجاية نجي نخطب. على السمانه الجاية؟ قولي له غدوه. عمي موحى قلت لك غدوه يجي غدوه. اما لا خلاص ربحت لولاوي. لولاوي لولاوي. مبروك مبروك عليك يا وليدي، مبروك. ها اسمع، مبروك عليك. شحال كاين البترول؟ خالد عندي واحد الحاجة نقولها لك، مانيش عارفه ولا تعجبك ولا ما تعجبكش. خالد وليدي بدي نقول لك حاجة، هاو بابك وانت هذا خالد وليدك. لا لا هذا تاع الصح. اخو عواوش طاهرة الرجال.